عملنا l'astuce هذه اللي هي زايدة حتى ال teinte écologique اللي هي بالقهوه، معموله، ال teinte بتاعها معمول بالقهوه. مكرم شريف، artiste. Fire went out, lights went down. When you feel lost, produit واحد اخر اللي هو ال présentoir، فكرة جديدة نتاع présentoir في en bois، présentoir donc في forme نتاع فلوكه، فلوكه التونسيه. donc ال combinaison نتاع bois noble ومن داخل vernis alimentaire، vernis alimentaire base de plantes. و donc عملنا l'astuce هذه اللي هي زايدة اللي من الفوق هذه، عملناها donc porte-serviettes، معناها deux en un، معناها تنجم تجيك bonbonnière، تجيك اللي تحب عليه انت. وعندنا trois tailles اخرين، تنجم تدخل للبوتيك تلقى trois اخرين. ثم هذه ال taille الصغيره، باش تلقى ال médium taille، le médium taille الكبيره، taille L. donc تنجم تجي تعملها bonbonnière، décor شباب على الاخر. donc حاجة originale، هي فلوكه تونسية 100%. فلوكه هذه خدمت على une équipe كاملة باش تخرج لك la qualité هذه بال finition هذه، en plus avec bois dur، bois dur هو ال combinaison ما بين ال frêne وال acajou. حتى ال teinte écologique اللي هي بالقهوة معموله، ال teinte بتاعها معمول بالقهوه. donc هاك تشوف كيفاش، donc حاجة شباب على الاخر. تدخل البوتيك تلقى trois tailles اخرين. هي عندك ال taille هذه الصغير، ال taille L و donc وال taille ال médium، trois tailles.